مساء الفل، رجعنا لكم تاني مع سلسله مرتبات المهن، وعشان خاطر اخواتنا المطحونين في تنسيق الثانويه العامه هنكمل في السلسله دي شويه كمان، وهنتكلم النهارده كده حبه عن مهندس الطيران. وركز معايا عشان انا بقول مهندس طيران مش طيار. بس قبل ما نبدا حابب اقول لكم اني مبسوط جدا بالتفاعل الكبير اللي بيحصل على السلسله دي وكميه المعلومات اللي الناس بتزودها في الكومنتات، سواء بيتخانقوا على نقطه معينه او فعلا حد بيتكلم على تجربه شخصيه ليه. المهم في النهايه ان الفيديو يكون فيه معلومات مفيده تقدر تستفاد منها وتبني عليها. ويلا بينا نخش في الموضوع على طول. قسم هندسه الطيران في الحقيقه هو قسم معقد جدا وتفاصيله كتير. يعني عشان تكون مهندس طيران ففي 5 توصيفات لمهندس الطيران. اول 3 توصيفات فيهم كالاتي: اول واحد هو مهندس صيانه الهيكل والمحرك، والثاني هو مهندس الوحدات، والثالث هو مهندس الورشه. والثلاث شغلانات دول بتدرسهم من خلال كليه هندسه قسم ميكانيكا. يعني تدخل قسم ميكانيكا في كليه هندسه وتحاول ان انت تتخصص في قسم ميكانيكا الطيران جوه القسم نفسه. رابع توصيف او شغلانه هو مهندس صيانه الكهرباء وانظمه الاتصالات، وده بيدرس في كليه هندسه برضه ولكن في قسم كهرباء اتصالات. خامس توصيف والاخير هو مهندس البحث والاداء، وده بيقدر يدرس في قسم كهرباء او قسم ميكانيكا لان شغله بيختص بصناعه الطياره نفسها او حتى الجزء الكهربي واللي بيربط كل اجزاء الطياره ببعض واللي يعتبر العقل او المخ اللي موجود في الطياره. وحاجه كمان حابب اضيفها: كل التخصصات دي ممكن تدرسها في كليه واحده موجوده في مصر وهي كليه الطيران، والكليه دي موجوده في 3 اماكن، وهي هندسه الطيران في جامعه القاهره، ومعهد هندسه الطيران في امبابه في القاهره برضه، ومدينه زويل للعلوم والتكنولوجيا. طيب وانا لو درست في اي مكان من دول وخلصت ابقى مهندس طيران كده عادي؟ للاسف لا، ويا ريت الموضوع كان بالبساطه دي. بعد ما تخلص دراسه في اي قسم من الاقسام دي هتحتاج ان انت تاخد حاجه اسمها الاجازه، والاجازه دي ليها دوره تدريبيه معتمده في شركات الطيران اللي موجوده في كل دوله، زي شركه مصر للطيران كده عندنا في مصر. وطبعا كل نوع طياره بيكون ليه شهاده اجازه خاصه بيه، زي نوع البوينج والايرباص الموجودين بكثره في مصر. لازم تاخد دوره تدريبيه معتمده من شركات الطيران، وبعدها كمان بتحتاج بعد ما تشتغل او تتقبل في اي مكان انك تاخد خبره او تدريب عملي في المكان ده لمده سنه مع مهندس قديم وخبره في نفس المجال. يعني تشتغل مهندس مساعد لمده سنه على الاقل، والكلام ده عشان شركه الطيران تثق فيك وتقدر تشيل شغل لوحدك وكمان تمضي عليه. اما مهندسين البحث والاداء فدول ربنا معاهم، لانهم بيحتاجوا يسافروا لمقر صناعه الطياره نفسها ايا كان نوعها، سواء بقى كانت ايرباص او بوينج او ايا كان، وده عشان يدرسوا مراحل صناعه الطياره نفسها ويقدروا ياخدوا شهاده الاعتماد في المجال ده من هناك. طيب يا ترى ال5 توصيفات من المهندسين دول بيشتغلوا ازاي؟ اولا كده مهندسين الورشه وعمره الوحدات فدول ليهم ورش في المطار وبيشتغلوا فيها على تجهيز الطياره والتاكد من سلامه كل جزء فيها قبل ما تتحرك في اي رحله محتمله. اما مهندسين البحث والاداء فدول يعتبروا صفوه المهندسين، لان بيكون ليهم معامل او مكاتب خاصه في اماكن تصنيع الطيارات نفسها وبيشتغلوا على البحث العلمي الخاص بتطوير اجزاء الطياره نفسها. اما بالنسبه لمهندسين صيانه الهيكل والمحرك او مهندسين صيانه الكهرباء والاتصالات فدول يعتبروا الجوكر، لانهم لازم يكونوا متواجدين في اي مطار على مدار الساعه عشان يتاكدوا من سلامه كل حاجه في عمليه الطيران، من اول ما يهبط الطيران لحد محرك الطياره نفسها. فدول بيتعاملوا مع كل العاملين في الطياره تقريبا واسمهم مهندسين خط الطيران. واحيانا في بعض الشركات بيطلعوا مرافقه جويه مع الطياره نفسها للتاكد من سلامه اجزاء الطياره وكل العمليات الحيويه اللي بتتم على الطياره اثناء رحله الطيران. وموضوع الطيران ذات نفسه كبير ومعقد جدا، فمش هطول عليكم اكتر من كده، ولكن اتمنى انكم تشاركونا بارائكم ومعلوماتكم في الكومنتات عشان الكل يقدر يستفاد بشكل احسن. وندخل بقى على المهم وهو المرتبات. لو انت مهندس طيران وشغال في مصر فهتاخد في رينج من 6000 جنيه لحد 15000 جنيه في الشهر. اما بقى لو شغال في السعوديه فهتاخد في رينج من 7000 ريال لحد 22000 ريال سعودي شهريا. ولو اشتغلت مهندس طيران في الامارات فهتاخد في رينج من 7000 درهم لحد 22000 درهم في الشهر. اما بقى لو اشتغلت في دوله الكويت الشقيقه فهتاخد في رينج من 700 دينار لحد 2200 دينار في الشهر. ولو اشتغلت في قطر فهتاخد في رينج من 8000 ريال لحد 23000 ريال قطري شهريا. وكالعاده هننهي الفيديو بسؤال: يا ترى بعد كل الدراسه الطويله اللي انت ممكن تدرسها في كليه الطيران دي هتحب ان انت تشتغل مهندس طيران؟ وهتختار انهي دوله من الدول اللي اتكلمنا عليها دي عشان تشتغل فيها؟ ولو عجبك الفيديو اتمنى تدعمني بمتابعه ولايك وشير، وشكرا ليكم. سلام.